لا اليوم وشك منور ومشارق ما شاء الله. لا الحمد لله، فضل رب العالمين وفضلك والله يا عمي ابو دياب صرنا مناح. عبود، شو رايك تيجي تقعد عندي هون بالبيت؟ لانه مخباك صار معروف للفرنساوي. لا مختار لا، انا زلمة راسي مطلوب من الفرنساوي، ما بدي اعمل لك وجعه راس معي. الله يخليك. لا يا عبود، هي ما حبيتها منك ابدا. ها الله يخليك مختار، لا تزعل مني، انا زلمة برقبتي في دين ولازم وفيه، وقعدتي عند منك رح بتربط لي ايدي، ما حاحسن اعمل شيء، فالله يخليك خليني على راحتي. مثل ما بدك، بس إلي عندك طلب. لعيونك والله لعيونك مختار، انت بتأمر امر الروح بترخص لك. بدي اياك كل يوم تيجي تتغدى عندي بالبيت، واذا ما وافقت رح ازعل منك كثير. ها إيه هي هينة، اعتبرها صارت. وهلا رح اخذك على مخبى ما بتعرف فيه القرود الزرق، مشان تتخبى فيه انت وهذا صاحبك اللي حكيت لي عنه. لك العمى يعقوب. شو في يا عبود؟ الله اكبر على النسوة يا مختار، خايف الفرنساوي يكون لاطيله ليعقوب. هلا بتعرف مختار والله بيكون باله مشغول علي القتنية، هذا زمان كمان شو اصلا. هدي يا عبود، هلا بنروح على المخبى القديم ومندور عليه. لا لا مختار، بتعرف اذا ما انكمش هلا بيكون بحارة اللوز، انا بالليل بطمن عليه، ان شاء الله ما يكون انكمش يا رب. حارة اللوز؟ شلون حارة اللوز والدنيا قايمة وقاعدة عليكم هنيك؟ هي سيرة طويلة مختار، بعدين بحكي لك اياها، يعقوب ما دخله. عبود، حزير مين اجى لعندي وشافك وانت مصاوب. مين جا لعندك مختار؟ زقرتي. أنا زقرتي؟ زقرتي ابو بطرس.